سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان الله. سبحان الله. والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله. سبحان الله. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. سبحان الله. ما شاء الله. يا فاتح ما شاء الله. خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله.
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. سبحان الله ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. سبحان الله ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فبأي آلاء
صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين